السلام عليكم، اهلا بيكم في مطبخ ام ياسين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله نعمل مع بعض عصير قمر الدين، اللي هو طبعا من المشمش. يبقى عصير ان شاء الله طبيعي جدا وصحي لاولادنا، بدل ما نجيب يعني قمر الدين من بره مش عارفين المواد اللي فيه ايه، مواد حافظه مكوناته ايه. فاحنا نعمله على ايدينا ان شاء الله باسهل الطرق وباقل الامكانيات. كده القمر الدين بتاعنا اهو. يلا بينا بقى نشوف الطريقه ازاي مع بعض. انا معايا هنا كيلو مشمش، ومعايا سكر. السكر على الكيلو يعني ممكن يحتاج نص كيلو سكر. ونخلي بالنا لما تيجي تعمليه تضربيه في الخلاط ما تكتريش السكر، لان هو طبعا ايه، فيه سكر يعني. ده كيلو مشمش خلاص انا غسلاه وحطاه كده في حله، لازم تكون حله واسعه. ما تجيبيش حله صغيره على قد الكيلو بالظبط عشان لسه هيغلي معانا. طيب المشمش اهو. هعرف ان انا بنقيه ازاي يا جماعه؟ بنقيه تكون المشمشه كده حمرا ومستويه معايا اهي، ما تبقاش جامده وخضره. يعني الجامده ما تجيبيهاش، لازم تجيبيها تكون مستويه كده عشان طبعا هو ده للعصير. ف بنقسمها كده بايدينا اهي بالسكينه، وبكل سهوله ايه بنطلع النقل اللي جوه دي، النواة اللي جوه دي بتطلع معانا اهي كده، بتطلع معانا برضو. وبنحطها كده اهو. خلاص يبقى هو دوت شايفينه طبعا مستوي خالص. هو ده بتاع العصير، ما تجيبيش اللي هو الجامد. الجامد الاخضر يا جماعه بياخد معاكي سكر كتير وبيبقى مزز، فاحنا نجيبه اللي هو مستوي والحلو ده اللي هو مصفر قوي، بيبقى ان شاء الله حلو قوي في العصير. طيب خلاص كده، دي كده خلاص. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ اقوم حاطه عليه السكر وعلى النار. انا ما بفضلش ان انا احط عليه ميه خالص، يعني ممكن تحطي ميه كوبايه ميه او حاجه، لا هو هتلاقي المشمش بينزل ميته والسكر بيسيح برضو على النار وبي ايه بينزل السكر بتاعه. فانا هفضي عليه السكر بسم الله الرحمن الرحيم كده. يبقى كيلو عليه نص كيلو سكر ونحطه على البوتاجاز كده. انا حطيت المشمش والسكر كده على النار اهو. طبعا هعلي عليه النار بس لمده ربع ساعه، اساعد بس السكر ايه يكرمل والمشمش كله يسيح مع بعض. وبعد كده تخلي بالك تهدي عليه النار حلو قوي، يعني تهدي عليه النار جامد. ليه؟ عشان لما يسيح السكر طبعا بطبيعته ان هو بيلزق، عشان ما يلزقش في الحله ويعمل مشاكل. فلازم ربع ساعه بس كده، وبعد كده ان شاء الله هدي عليه النار. كده شايفين معانا القمر الدين او المشمش، شايفين معانا المشمش كله اندمج كله بالسكر اهو وقل كله. طبعا انا مش حاطه ميه خالص زي ما اتفقنا، انا حاطه بس المشمش والايه والسكر، وهو طبعا بينزل ميته كده خلاص. بس انا طبعا ما اقدرش ان انا ايه احطه في الخلاط دلوقتي على طول عشان هو سخن. اول ما يبرد هو ده كده بقى العصير بتاعنا المركز. شايفينه ازاي اهو بيغلي خلاص وتهدي عليه النار. دلوقتي هقدر اطفي عليه بقى كده خلاص يا جماعه. خلاص هنعمل ايه؟ بس مش هقدر انا اصور الحركه دي لان هو طبعا سخن. اول ما يبرد خالص تعبيه في اكياس وتحطيه في الفريزر. اول ما تطلعي الكيس من الفريزر هتحطي منه حوالي معلقتين 3 كده في الخلاط وكوبايتين ميه، وتشوفي لو محتاج سكر هتضيفي معلقتين سكر. ما تنسيش ان احنا حاطين هنا ايه نص كيلو سكر خلاص، عشان بس ما يبقاش مسكر قوي. طبعا دي حاجه ترجع لك انت. بس خلاص هو كده الفيديو بتاعنا النهارده خلاص. يا رب يعجبكم ان شاء الله وتجربوه. ولو كان خلاص طبعا كنت ضربته في الخلاط قدامكم كده خلاص. ما تنسوناش بقى لايك وشير وسبسكرايب، وشكرا ليك.